ويقرني فما برشا اغاني مستلهمه من سواء كان من التراث الجزائري ولا الليبي. ليبيا، الجزائر. يتكلموا كان عليك انت. فما اغاني مستلهمه وما يحبوش يقولوا عليهم. اكيد. شكون؟ كيما قل لي. مثلا تسمي. برشا. كيما سماو هما. يشتر غناء تونس ماهوش تونسي. هات. شطر غناء تونسي ماهوش تونسي. هيك ناخذ exemple مثلا. مثلاً. بنتي عملت لها cover نتاع شقيت شط البحر. شقي. تاع اللي غناها حبيب شنكاوي. شنكاوي، اي. طلبني قال لي شبيك ما خذيتش الاذن من عندي، شبيك ما جيتنيش للدار يا منذر وكلمتني. إيه؟ يا حبيب، قلت له راه مش غنايتك. قال لي كيفاه؟ قلت له مش غنايتك، غنايه جزيريه. مسروقه يعني. bien sûr، هذيك مسروقه تتسمى. يعني غنية، استنى، يعني غنية شقيت شقيت. شقيت نتاع شط البحر. حبيب شط البحر. شنكاوي. تاع حبيب الشنكاوي يعني مسروق. bien sûr. اللحن ليبيا. استغفر الله، مش ليبيا. جزائري. اللحن يعني مسروق ولا شنو اللي مسروق؟ الغناء كلها، لحنها، كلماتها، شنو؟ قل لي. تتفرج واحد يتحي واحد. لا بالحق. ليه؟ على خاطر خلينا نفهم. لا خاطر والله ما نعرفش أنا خلينا معناها. نفهم. تحبوا تسمعوها؟ لا. لا، ما نعرفها. نسمعوهاش. نعرفها. لا، الغناء. يا ولدي لا لا لا. لا، حطوها للناس. شوية. انا بعثت لكم نسخه. يا سيدي نتجاوزوها. لا ما سمير نتجاوزوهاش. لوصيف. لا لا لا، اكيد لا ما نتجاوزهاش. لا. شو ما باهي. نتجاوزهاش؟ ما نتجاوزوهاش. انت باهي، اللي باهي. قلت يا ودي مسروقه. اي، حطوها للناس، انا بعثت لكم ما copie. دوري باش نحطها انا يا ودي، نحطها. مسروقة. نحطها غنيش آه، دروا يا ودي. منذر، مسروقة من أني أغنية اللي أنهي لا. أغنية اللي groupe d'orchestre.